وتتبعي قناة سهل مهل مع أسماء. السلام عليكم. وصفتنا اليوم هي عبارة على طاغتو سيترون. هاد لا طاغتو سيترون كتجي زوينة ولذيذة، ولا كريمو سيترون يعني كتجي فيها واحد اللذة رائعة وناجحة. الا تبعتوا المراحل من الاول حتى الاخير غادي تحصلوا واحد لا طاغت لي جديده وزوينه. وبما انه دابا موجود سيترون، علاش لا قلت ما نديروش هاد لا طاغت او سيترون. نتمنى الوصفه ديالي تعجبكم. وتابعوا معايا المراحل من الاول حتى الاخير. الا عجبتكم الوصفه بارطاجيوها مع الاصدقاء والاحباب ديالكم، وما تنساوش تفعلوا الجرس باش توصلكم كل وصفاتي. وبالنسبه للناس اللي اول مره كيدخلوا عندي القناه يديروا اشتراك. وديما سهل مهل مع اسماء، وبصحه والراحه. مقادير ديال لاباط صابلي ديالنا اليوم اللي غنديرو بها واحد لا طاغتو سيترون هي كالتالي: 250 غرام ديال الطحين، ساشي فاني للتنسيم، 125 غرام الزبده، معلقه كبيره سنيده، بيضه، وقبصه الملحه. هذه هي لاباط اللي غادي نديروها، نعجنوها. تابعوا معايا ونخشيوها الفران. عاد ندوزو للمقادير وطريقه تحضير لا كريم سيترون. بقاو معايا. نبداو على بركه الله. عندنا هنا 250 غرام ديال الطحين، نضيفوا عليها واحد ساشي ديال فاني، ديال التنسيم، قبصه الملحه، قلنا معلقه كبيره ديال سنيده، معلقه كبيره سنيده، وغادي ناخذ الزبده ديالنا 125 غرام. غنحاولوا نرملوا هادشي بصبيعاتنا حتى ترمل لينا مزيان. وعاد كنضيفوا لها ديك البيضه ديالنا. صافي، هذه هي لاباط صابلي اللي غنحضروا بها لا طاغتو سيترون. نبقى نستمر حتى نرمل هاد العجينه ديالي كامله ونرجع معكم. دابا ملي رملنا الطحين ديالنا، غادي نزيدو ديك البيضه وغادي نحاولوا نجمعوه. الا ما تجمعش كنضيفوا له شويه د الحليب. ديما تنقول لكم على حساب الطحين، كاين الطحين اللي تيشرب، كاين الطحين اللي ما تيشربش. كاين اللي غير 125 غرام في 250 مع بيضه كيجمع علينا. هذا بان لي غنضيفو فيه شويه ديال الحليب. كتجمع لكم هي ما تتدلكش، تنبقاو نجمعوها غير هكذا. هي كتبدا كتجمع غير بشويه. جاتنيش على يدي مع تنصور تكون باش تشوفوا. شوف مع يدينا كتكون سخونه، ديك الزبده كتزيد تفاعل مع الطحين وعاد كتعطينا. صافي، يعني ما احتاجيناش نزيدو الطحين، غادي نخليوها ترتاح. ما احتاجيناش بليتو نزيدو لها الحليب باش نجمعوها. ها هي تجمعات، نخليوها ترتاح في الثلاجه واحد نص ساعه ونعاودو نكملو.
بقيه المراحل نغطيوها بيان سور فواحد بلاستيك غذائي ونديروها في الثلاجه. صافي. هاي بعد ما ارتاحت لنا لاباط ديالنا صافي غنبداو نطلقوها غير بشويه. نحاولوا نقادو الجنيبات ملي غنطلقوها غنديروها في المول ديالنا، المول طاغط اما ديال المعدن او ديال الزاج، وغنتقبوها وندخلوها للفران. كاين اللي كيدير فوق منها شي حاجه بحال الحمص او لوبيا او روز باش كيتقلها باش ما تتنفخش. انا بالنسبه لي ما تنديرهاش، كنحاول نبقى غير حاضيها في الفران. صافي البلاصه اللي بانت لي تتنفخ كنعاود نهبطها وصافي، باش نبقاو ديما في لو تيم ديال سائل الماعل مع اسماء، يعني ما نزيدوش مصاريف اخرين. صافي صافي غنبقى نستمر حتى نجيب لها القطر ديالها على حساب لو مول اللي عندي، ونوريكم التتمه. لاباط ديالنا ها هي بعد ما درناها في لو مول، ها هي. الا انا تعمدت نخلي لكم هكذا، شفتوا كيمكن نرقعوا بهاد لي شوت اللي كيبقاو، لان حنا الغرض ديالنا هو ان العجين يكون عندنا ملي يطيب يكون عندنا زوين وفتي. يعني هذه هي لاباط باش غادي يجينا لاطاغ ديالنا مزيانه. كيمكننا نبقاو نرقعوا عادي. ها هي صافي صافي. ها حنا رقعنا هاد البلايص اللي بقاو ناقصين، غادي نتقبوها دابا وغادي نديروها طيب في الفران. نديرو فرشات تقبوها مزيان باش نيفيتيو هذا تنفخ لينا، حيت حنا خصنا السطح يكون هكا مبسط فين غنديروا لا كريم ديالنا. هنا بهذا الغرض تنفخ. هوب صافي نحاول نثقبها مزيان. صافي وغادي نخشيها في الفور ونكملوا مسائل المراحل ديالنا. هاد العبره ما غيبانش ملي غادي نديرو فوق منها لا كريم. صافي بالنسبه للمقادير ديال لا كريم وسيترون، عندنا نص لتر د الحليب، عندنا 2 معالق ديال مايزينا، عندنا 4 ديال المعالق كبار سنيده او 5 على حسب الذوق، عندنا 3 ديال الحامضات اللي غادي ناخذ منهم لو زيست يعني القشره، وغادي ناخذ منهم العصير ديالهم، وعندنا 2 البيضات اللي غناخذ منهم غير الصفر. هادو هما المقادير ديال لا كريم وسيترون. تابعوا معايا. دابا في كاسرونه غادي نضيفوا واحد نص لتر ديال الحليب، نشعلوا البوطه ونضيفوا نص لتر د الحليب. غادي نضيفوا 2 اصفر البيض وغادي نحركو. خصنا ضروري التحراك في هاد الطريقه، نحركو مزيان باش ما يطيبش لينا. نحيد واحد الشوائب هربات نحتو دائما مع التحراك باش صفر البيض يتهرس ما يبقاش هذيك الكتله. دابا غنضيفو 2 ديال المعالق كبار ديال مايزينا. هيا حيدتها، هي صافي انا حيدتها داكوغ. ودائما مع التحراك غادي نضيفو 4 حتى ل5 المعالق ديال سكر سنيده. انا غادي نخلط وندوق. عجبتني الحلاوه صافي، لقيت خصني نزيد غنزيد بيان سور، كل واحد والذوق ديالو في السكر. غنضيفو داك 3 ديال
ديال لو زيت ديال الحامض، لو زيت ديال 3 د الحامضات. ذوق الحلاوة، صافي مزيان بالنسبة لي أنا كافي. نحركو مزيان، ودابا غادي نضيفو عصير ديال 3 د الحامضات، ودائما مع التحراك كيبغي يتحرك باش ما يتكتلش لينا الحليب. صافي وغنخليو لا كريم ديالنا غادي يطلع، و او ميم طون غادي يطيب لنا داك صفر البيض. هادي كريم وسيترون على حقها وطريقها. كاين طرق اخرى ديال لا كريم وسيترون اسهل، اللي هي غير بلا كريم باتيسيير وعصير ديال الحامض او لو زيت الحامض. صافي، ولكن هذه ثقوا بيا، جربوها ان شاء الله وغتعجبكم. يعني انغو فيها واحد لوغو رائع ديال السيترون، كتجي زوينه بزاف. صافي انا غنبقى نستمر ي... حتى يطلع لينا لا كريم، يعني حتى تقصح. نحيد واحد عظم ديال الحامض حتى تقصح وتتقال. لا كريم ديالي ها هي، هانتوما شفتوا هي بدات تتعقد. بغيناها بهاد الكثافه لان مازال هي غادي تزيد تبرد. هانتوما شفتوا كي ولات، مازال غتزيد تبرد وغتزيد تعقد. ملي غنديروها في الثلاجه مازال غتشد راسها. صافي، وغادي نصبوها ملي غادي نهضا. هانتوما شفتوا كي ولات. صافي انا غادي نطفي عليها البوطه وغادي نصبها فوق لاطاط. لاطاط بيان سور انا غنوريها لكم ديالنا. ها هي شتي، ها هي طابت مزيان، ما تنفخات ما والو. صافي دابا غادي نضيفو عليها لا كريم. بسم الله. ها هي نصبوها. هوب، وغادي نديروها في الثلاجه. هذاك ابيض البيض اللي بقى لينا غادي بغيتو تخليوها هكذا مزيان، يعني راها اون طارت مزيانه واجده الاكل الاستهلاك. بغيتو هذيك البيض ما يطيحلكمش، غادي نطربوه وغادي نديكوريو به من الفوق. داكوغ، انا غادي ندخلها للثلاجه وندوزو المرحله ديال التوجد ديال ابيض البيض. كما قلت لكم يمكننا نقدموا هذيك الكيك وسيترون هكذاك بطريقه عاديه، ولا الا بغينا ما نضيعوش داك ابيض البيض غادي نوجدوا به واحد لا مورينغ. هذه 3 ديال الابيض البيض اللي شاطلينا، عندنا 100 غرام ديال سنيده وقبصه د الملحه. غادي نديرو هنا وغادي نضيفو الملحه. صافي، وغادي نخدموها بالباتور حتى تولي لنا ابيض البيض مع نضيفو سنيده بالتدريج. صافي انا غادي نحاول نبدا ونعاود نرجع معاكم. اللي خفقت ابيض البيض مزيان ما ضفتلوش السنيده. دابا عاد نبدا نضيف سنيده بالتدريج ونزيد الخفق.
صافي حتى نسالي. المغانك ديالنا ها هي وجدات. هانتوما ملي كتكون نديرو لها هكا وما كطيحش يعني راها مغانك ناجحه. صافي دابا غنديكوريو بها لا طارت ديالنا وندخلوها للفور تحمر شويه ونخرجوها وها الحلوه ديالنا واجده. لا طارت ديالنا بعد ما زوقتها بلا مورانغ يعني لا ديكوراسيون نتوما وانا جي غاتي لا ديكوراسيون هاد المره مي ماشي مشكل. دابا غندخلها الفران نشعل عليها غير من الفوق باش هاد لا مورانغ تحمر. السيترون ديالنا بعد ما تحمرات المورانغ ها هي خرجناها. واحد الرائحه طالعه ديال السيترون رائعه جدا. حاولوا تجربوها راها زوينه في المذاق رائعه.